اقول لك علود، اليوم الجو بارد والرئيس امرنا نجيب له واحد، نروح نجيب له واحد ونجي. امشي والله نشوف. يبا يبا، راح طالع برا. يبا مو تتاخر، يلا روح. وانا شردني وطلعت برا، الدنيا باردة، ارجع للبيت ما اطلع. يبا انا راح انام، انت تجي تنام لو تظل؟ لا اظل. دير بالك شوي وتعال طب للبيت. هاي تاخروا والدنيا باردة، انا اعلمهم واحد ما قدروا يدبرونه. سيدي، الجو بارد، ما حصلنا اي واحد. اسماعيل، انتم اثنين وما دبرتوا واحد؟ تعالوا. ها سيدي. حجي علي، تعرفوني؟ لا سيدي، طلع عندهم. العنوان، يلا روحوا. لك علود، باقي وين؟ انت روح منه وانا اروح منه. السلام عليكم خالد. السلام. انت ابن الحج علي؟ اي. شنو وجه الرئيس؟ انا وين راح؟ مو تو هناك كان قاعد اشوف العالم، اشوف قبل وين راح؟ يعني سنة. اقول لك يا ولد، ما شفتني؟ لا ما شفته. والله. الو، مركز الشرطة وياك؟ مركز الشرطة. قاعد بالباب وما لقيتي. عنوان هناك. السلام ورحمة الله. انت صاحب هذا العنوان؟ اي رئيس. قبل هاي العين اغلب الدين. شكرا رئيس. شكرا. يجي لك واحد. انتم اسباع، والله اسباع، قعدوا بالمغار، يلا روحوا اسباع قعدوا. سيدي، اكو عندنا حرامية هنا بالمنطقة، انا ندلهم بس لا ما خاطفين ابني. وينهم؟ يلا قولوا لنا. انا عليهم. ادليكم عليهم هذولي، وهذا الجنود ماله واقفين، هم يتوزع على كل مكان احسن. توزعوا وزع. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. خاطفين منا منا؟ لا ما شفنا. هناك. تعال بابا. انت صاحب العصابة؟ اي انا. قول يلا حبيبي. عليكم السلام.